السلام عليكم، معاكم ام عادل. واش راكم يا البنات؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. هاني ندير معاكم اليوم الروز الجربي. نبداو على بركة الله. هذاك شو الروز تاع توانسة، تاع بساكره، كاع يديروه. هو اسمه الروز الجربي، كيما الطعام اللي درت لكم ذاك النهار. هاوليك الروز مغلي مغسول ومسقم. هذا اسمه حشيش مقطفه، هذه زروديه بتيدي صغيره. وهذا يا البنات الدجاج، ما عنديش هذا، ما صبت في الفريجيدير، صافي درت غير شوية ماشي بزاف. وهذا نتوما ديروا الزر، قطعوه بتيدي وديروه باش تجيك بنين. وهذا بصح حبه بصل كبيرة قطعوها، شوفوا كيفاش بتيدي، ما تقطعوهاش ب la râpe، لا لا، هذا كلش باليد يتقطع. وهذا الثوم ثاني هاوليك شوفوا. هذه معدنوس، زوج وريقات رند، طوماطيش، حبه طوماطيش كبيرة، هذه حبه حار كبيره، فلفل حار، هذا فلفل طرشي، هذا طرشي هاوليك. وهذا العكري هاوليك عكري، كمون، هذا الحار، هذاك عكري حار، وهذا عكري حلو، وهذا سكنجبير، وهذا قزبر ناشف، وهذا السمن هايليك، طوماطيش تاع البايط، وهذا واسمو، وهذا الفلفل الكحل هاوليك، وهذا السلق والزيت. نبداو على بركة الله. هاوليك يا البنات شوفوا، انا درت ربطه، كل واحد على وش يحب يدير، على العيال اللي عنده. هاوليك شوفوا، هذا ربطه ها مغسول ومسقم ومقطر، وهذا الروز هاوليك رز ثاني مغسول ومسقم ناشف. هاوليك البنات الرز، وانا درت غير روز كبيره. وهذا السلق البنات، هذا غلطت من قبيلة، هذا رز مفور برك، هذاك اللي تفور، اللي نشرو مفور. هاوليك باش تعرفوا la qualité مليحة، باش يتواساكم، ماشي مغلي. هذا هو يتباع هكذا اللي تعرفوه باين خضر، غسلوه برك، شلوه بالطبع وديروه هنايا. هاوليك البنات حبه طوماطيش كبيره، هاوليك فلفل الحار، هذا ديروا له حار يجي هايل، هذا هما بالحار يجوا هايلين. هاوليك المعدنوس نص ربطه كبيره، وهادو زوج ورقات رند معاهم. ديروا كلش خضر في خضر. هذا اسمه زروديه بيدي، هذه مقطعه صغيرة. هذا فلفل طرشي هاوليك. هذا الدجاج اللي قلت لكم عليه شوية ماشي بزاف، بصح نتوما ديروا الزر. هاوليك حشيش مقطفه نص ربطه. واللي ما عندوش الدجاج يقدر يدير بلا دجاج، parce que هذا يجي شباب. وهذا هاي لك نص حبه بصل مقطعه كبيرة، وهاوليك 3 سنينات توم مقطعين باليد باك ماشي ب la râpe. وهذا جومبو دجاج هاوليك البنات. هذا شوية حار، الحار هذاك العكري الحار هاوليك يجي شباب يا البنات، هايل الحار. وهذا فلفل العكري الحلو هاوليك يا البنات. هكذا تقريبا نص مغرف كبيرة. كمون نص مغرف كبيرة هايديك، ديروا الكمون يجي شباب. سكنجبير هايديك نص مغرف même pas. هذا قزبر ناشف هاوليك، قزبر ناشف ديروا مغرف كبيرة قزبر ناشف. وهذا الفلفل الكحل، فلفل الكحل مغرف ثاني نص مغرف كبيرة. زيدوا له الملح parce que ما يكفيش واحد جومبو دجاج، وديروا الجومبو دجاج باش يجيكم هايل. نزيدوا له شوية ملح ونديروا هذاك السمن، مغرف سمن، مغرف سمن كبيرة هايديك كبيرة يا البنات بزاف. وهذه شوية زيت، هذيك يا البنات الزيت هاوليك. ودوكا تخلطوه البنات، هاوليك ها هو تخلطوه كامل وديروه في الكسكاس يفور. من بعد نتلاقاو معكم. هذيك البنات، شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا هاوليك، شوفوا كيف جا ما شاء الله. شوفوا يا البنات، دوكا ندير لهم شوية كركم وشوية كيري. هاوليك كركم، وهذا شوية كركم. هاوليك كركم والكيري مع باش يجي كي يبدا يطيب يجي شباب، البنه تاعو شابه. هاوليك نزيدو نخلوه شوية برك يطيب، يزيد يطيب شوية، من بعد نتلاقاو في مائدة التقديم. هاي البنات عاودنا ولينا ليكم. شوفوا ما شاء الله الصلاة على النبي، شوفوا شحال شباب ما شاء الله. شوفوا هاوليك البنات، شوفوا كيفاش داير، malgré بالدرسه بالسلق بالحشيش بالمعدنوس، بصح شوفوا كيفاش داير على حبه جاي. شوفوا كيفاش داير ما شاء الله. جربوه يا البنات وما تندموش، حاجة هايلة خفيفة وبلا لحم بلا والو، كيما ديروها تجي حلوة. وكتدعمونا بال partage و les j'aime، وربي يجازيكم. السلام عليكم.